البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم من جديد في قناه عالم عزيزه. واليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم طريقتي الخاصه في تحضير بريوات مالحين وبسيطلات دي سيجار وبحشوه واحده. تعرفوا على المقادير. عندي هنا جزر مفروم على حساب لا كونتيتي ديالنا اللي بغينا، فيرميسيل مورا فاش خويت عليه الماء دافي وخليته خدات الوقت ديالها حتى طابت وقطعتها. عندي بصله مشلضه، فلفله حمراء مشلضه، شامبينيون البنات كنوصيكم تغسلوه مزيان بالماء طيب. غنخويو عليه الماء طيب، هذا الشامبينيون نوار نخويو عليه الماء طيب حتى يتنفخ، نعاودو نغسلوه مزيان بالماء بارد ونقطعوه، نخليوه حتى ينشف منه نقطعوه. عندي هنا الزيتون الاخضر، وعندي الثوم مورا فاش نشفتو من الزيت ديالو. عندي الثوم المجفف، ولكم الاختيار، تقدروا تستعملوا الثوم الطري تخلطوه مع البصله فاش نبغيو نشحروها. صوجا، زيت البلديه، دو فروماج غابي، عندي بيضه باش نجمع الورقه ديالي ديال البسطيله، قزبر ومعدنوس، واحد نص حامضه، العصير ديال نص حامضه. وهنا لكم الاختيار في الهريسه البنات، وخلطتها مع شويه ديال الزعتره. هنا عندي معلقه صغيره مع مراش ديال مطيشه الحك. هنا عندي نص حامضه مصيره مقطعه، والعطريه البنات كما كتشوفوا. عندي هنا كمون، شويه الملحه حيت عندي لي زانغريديون الاخرين فيهم الملحه، صوجا، زيتون، سكينجبير، تحميره، خرقوم، بزار، والورقه ديال البسطيله على حساب الكونتيتي اللي بغينا كيف ما قلت لكم، والزبده باش ندهنوا الورقه ديالنا. وهنا البنات المكون اللي جبت لكم بغيت نبارطاجي معكم، القشور ديال الكروفيت البنات. كنحتفظوا بهم، كنديروهم في الفريكو، كنستعملوهم في البويان ديال نصيبوا بهم الروز. بزاف الاستعمالات عند هاد القشور ديال الكروفيت. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم طريقتي اللي فايت مجرباها. شديت القشور ديال الكروفيت، غير القشور بلا هذيك لابارتي اللي فيها الراس، كنشدوه كنغسلوه مزيان، كنشفوه من الماء، كنخلطوه مع شويه ديال زيت البلديه، شويه ديال الثوم المجفف وملحه وبزار، نفرشوا واحد البابي كويسون في اللاطه ديالنا، نديروه في الفران حتى يتحمر من التحت ونشعلو عليه الفوق، وكنديروه في الاله الكهربائيه ديالنا، في الطراب الكهربائي ولا لا ماشين اللي كتطحنوا فيها الاقامه ديالكم. وكيولي عندنا هذا البودغ هذا كنديروا منه واحد راس معلقه صغيره في الحشوات ديالنا، كيجي هائل البنات، وجربوه بصحه وراحه. وندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه البنات غنديروا نشحروا البصله ديالنا حتى تشحر مزيان، وتنزل عندي البصله ونزيد عليها شويه ديال الفلفله الحمراء، بعد ما تشحرات لينا البصيله ديالنا والفلفله وخيزو، غنزيد الفيرميسيل ديالي بعد ما قطعته، ونزيد هاد الشامبينيون ديال البنات حتى يطيحوا في المقله شويه بلا الاقامه، باش ما تحرقش لينا وتلصق لينا في المقله. غير يطيحوا شويه ونزيدوا الاقامه ديالنا، الزيتون، هانتوما معايا البنات. بعد ما هبطوا لي هاد العناصر هذه في المقله، غندير الاقامه ديالي اللي كنت قلت لكم درت فيها كمون، خرقوم، تحميره، بزار، سكينجبير وشويه ديال الملحه. نزيد عليه الزيتون. هاد العناصر البنات كتبقى اختياريه، اللي ما بغاش الزيتون ماشي ضروري. زعما الكنس ديالي، وندير الحامض قطع صغيره، حامض مزير، شويه ديال مطيشه الحك. وهاد الهريسه البنات
الزعتره ولا الزعتر، كيبقى حتى هو اختياري حسب الذوق ديالك. ناخذ واحد عصير ديال نص حامضه، نحاول اذا كان فيها وشويه البنات. هاد القياس هذا ديال بودغ ديال كروفيت اللي صايبنا، جربوها البنات كتعطي نكهه رائعه ونسمه زوينه بزاف. شويه ديال الثومه، شويه ديال الصوجا البنات، غير باش كنسموها فقط النسمه ديالها حتى هي كتبقى اختياريه اللي بغى يديرها، اللي ما كيعجبوش الذوق ديالها المذاق ديالها بلاش. ونخليو هاد العناصر حتى تنسجم مع بعضياتها مزيان. عاد نزيد لكم هو اخر حاجه والفرماج بيان سور هما اخر حاجه. مورا فاش انسجمت ليا العناصر كامله مع بعضياتها كندير واحد الكميه ديال الفرماج والثوم ديالنا نخليو العناصر تخلط مزيان وندوزو باش نعمرو الوريقات ديالنا بالطريقه اللي بغينا حنا. سلام البنات، هاد لا فيديو اللي سبقات كنت سجلتها شحال هادي و جو مشي روندو كونط بار لا سويت كو واحد لا بارتي اون غروند بارتي في لا فيديو مشات ليا ما كنتش كنصور. الوغ دابا جي ريفي لو طرافاي دونك جي ريفي لا فارس وبغيت نعاود نشارك معكم. هنا خديت ورقه البسطيله صغيره، نبداو بلي سيجار. هذه هي لا فارس البنات. هنا جي بري لا كونتيتي على حساب رمضان، نفس لي زانغريديون. غنحاول ندير اللي بغيتو نتوما، بسيطلات، بريوات، لينات، وهكا واحده اخرى. الوغ هنا نجيو تو طون با نحطو لا فارس ديالنا، بغيناهم كبار ولا متوسطين هذا كيبقى اختيار ديالكم. كتجي اون فارس بنينه البنات. الوغ كنبداو بالجناب هما الاولين كيف ما اغلب البنات كيعرفوا. انا كيعجبني نلصقها باش كتبقى شاده لا فورم اللي بغيت. وكنجي هنا كنحط هذا هكا. هنا كنبدا نجمع يدي، ما نوركوش عليها باش ما غير نجمعوها شويه ونجي في الاخير. الوغ بور فير سامبل هنا ديريكتومون غنبدا ندهنهم بالنسبه لا كونتيتي اللي بغيت نطيب اليوم. غادا ندهنهم من الفوق كيف ما قلت لكم بالبيض والهريسه الا بغيتو نتوما، ولا الفلفل الحار. وهنا كيف ما كنقول لكم ديما خص تعملوا ديما لا فارس حطوها على الجهه اللي حرشه باش كتبقى شاده لينا لا فارس كتجي بنينه. وعاد لا بارتي اللي كتكون رطبه هذيك كتحمر دغيا، ولا حطيناها في الفران حطيناها الفوق كتحمر دغيا.
بوغ انفورماسيون جي ديجا في بريوات، حيت في الاول ديال هاد لا فيديو هادي كنت قلت لكم غنصايب لكم بريوات و دي سيجار وحتى بسيطلات. انا هنا جي ديجا في لا فيديو ديال جي ديجا لونسي لا فيديو ديال بريوات. الا بغيتو نعاودو معكم. وهادو البنات بسيطلات، بسيطلات صغيره. نعاود معكم واحده اخرى. الوغ توجور الجهه اللي حرشه شويه الفوق، نحط لا فارس على قد البسيطلات اللي بغيت انا او ميليو. فروماج ونبدا البنات كنحط وكندهنها بحال هكا. وكندهن كندير فيها البنات انا جوج الورقات باش كنكون متاكده انها ما غتحلش ليا. غناخذ الورقه التاليه نحطها توجور على الجهه اللي حرشه هي اللي تبقى الفوق، وغنحطها سيت فوق بحال هكا على هاد الجهه اللي كنا كنجمعوها هي اللي نحطوها لتحت. نحاول ندهنها شويه مينيسيوزمون نجمعوا هذه حيت هي اللي غتبقى لنا هاد الورقه الاخيره. نديرو البسيطله الثالثه. بالنسبه للبريوات البنات راه كاينه لا فيديو اللي قبل من هذه، وي
اللي قبل من هذه كاينه درت فيها بريوات بالكفته. دونك جوست بوغ افوار اون ايدي. ودابا حتى دابا تقدروا ديروا الاشكال اللي بغيتو بحشوه واحده، تقدروا ديروا بزاف الاشكال وتنوعوا الطبيله ديالكم. الوغ هنا الطريقه العاديه اللي كتشوفوا بها الصلاه ديالكم. غير هذه غير الورقه اللي طويتها بحال هكا خصني ندهنها بصفر البيض ولا البيضه كامله باش ما تحلش لينا في الفران. خلاص الا بغينا نقلوهم ديك الساعه خصنا نديرو اوبليغاتوارمون نديرو بيض نديرو دقيق والماء باش كتلصق، كنكونوا متاكدين انها ما غتحلش لينا. بالنسبه للورقه الثانيه البنات غناخدها نحط بحال هكا. انا نحط على هاد الجهه اللي جمعتها، نحاول نشدها نحطها توتو سونطر الوغ في الوسط، ونحاول نبدا نجمع en même temps كندير دي بلي بحال هكا، كنجمعها بحال هكا بحال هكا. وانا كنجمع بشويه باش ما تقطعش ليا en même temps je fais des plis. نحاول ندورها بحال هكا ندورها وبشويه نلصق هاد الدورات هادو بالبيض، نحاول نرطبهم باش ندورها كيف ما بغيت. وانا كندور ونلصق غير بشويه باش ما تقطعش لينا البنات. كيجي عندنا واحد الشكل رائع. بالنسبه للبنات اللي ما شافوش لا فيديو اللي سبقات وبغاو يشوفوا مونتاج ديال البريوات، هنا عندي غير بريوه صغيره. شديت هذيك الورقه الصغيره نديرو بحال هذه، شديت هذيك الورقه الصغيره اللي عندي قسمتها على جوج، كتحطها بحال هكا. هاد القنت هذا هو اللي كيجي قدامك بحال هكا. كنطوي هذه هنا على حسب البريوه قداش بغيتها.
نجي نحط لا فارس هنا، ناخذ هذاك الجانب اللي شديت وندير ان تريانغل بحال هكا. غنخلي لكم لو لين ديال البريوات في صندوق الوصف. نديرو بحال هكا، نحاول ناجوستي ديك العماره باش تجيني الشكل ديالها مثلث بحال هكا هكا. وندور هادي هنا، كنقطعوا البنات هاد لابارتي هادي باش ملي ندخلوها بحال هكا ما تبقاش خارجه لينا. الوغ هنا غنلصق بور فير سامبل البنات، فين ما كاينه شي بلي نلصقوها بالصفر البيضاء. هادي كندخلوها هنا، كنهزو هادي بحال هكا وكندخلو بحال هكا، كنلصقو هادي بحال هكا. وعندي هاد دوزيام بلي اللي كتكون لتحت حتى هي نلصقوها بصفر البيض وكنحصلوا على هاد الشكل. بنات هادو هما البسيطلات اللي حصلت عليهم، خليتهم شويه يرتاحوا من مسقات داك البيض اللي دهنتو بيهم. وهادو هما لي سيغار درتهم في هاد لاطه الفران هادي. الوغ درت هاد البارفيان كويسون وحطيتهم بحال هكا، كيجي الشكل ديالهم رائع البنات. حتى هما غندهنهم بالبيض و صفر البيض ولا بيضه كامله كيف ما قلت لكم. ندهنهم من الجوانب كاملين. ناخذ لا كونتيتي اللي بغيت وندخلها الفران كيف ما قلت لكم. اللي سبق وشعلته على درجه حراره 180، شعلها لي غير لتحت حتى نحس بهم طابوا شويه، ونشعل الفوق باش يتحمروا. هما واجدين. بالنسبه لا كونجيلاسيون خليكم معايا نشوفوا tout de suite، نشوفوا كيفاش نقدروا نحتفظوا بهم في الكونجيلاتور بلا ما يخسروا لينا. الشكل النهائي ديال البلا ديالنا ولا المملحات ديالنا البنات. كنتمنى وصفت اليوم تنال الاعجاب ديالكم. تابوناو لاشين ديالي باش يوصلكم اي جديد وفعلوا الجرس. سي تو. الوغ بوغ لا ديكوراسيون هنا درت هاد زرير الكتان. الا بغيتو تعرفوا الوغ خليته حتى طاب من التحت، تحمر شويه من الفوق، ودهنت هنا لابارتي اللي بغيت ندير فيها زرير الكتان دهنتها بالبيض، بالصفر ديال البيض، ودرتو ورجعتو شويه للفران حتى تحمر. هاد البسيطلات ها شفتوا كيفاش كيجيو الشكل ديالهم اكثر من رائع البنات، زوين بزاف. هنا درت بافو تو بنفس الطريقه. هنا درت جبن، هادي درت فيها الجبن والبافو. وهنا لاموند شنو عاوتاني اسيتو. درت هاد لا بتيت ديكوراسيون هنايا. كنتمنى وصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم. خليو لي كومونتير الا كانوا عندكم اراء اولا ملاحظات، سافا مفير بليزير. بصحه فطوركم و ا تري بيانتو ان شاء الله. السلام عليكم.